السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أخوكم عبد الباري الطالب في الجامعة الرحمانية بمدينة منجير بهار. أهلا بكم أيها المشاهدون الكرام في قناتكم الخاصة الفكر والنظر. فهيا بنا إلى الأخبار الموجزة بدون التأخير. كوريا الشمالية تدشن غواصة نووية هجومية. مقتل أكثر من 60 شخصا بهجومين في مالي وإعلان الحداد الوطني. وزير الدفاع الإسرائيلي يحذر من تصاعد العمليات الفلسطينية. اتهامات غربية لعباس بمعاداة السامية بعد تصريحاته عن هتلر. الآن الأخبار بالتفاصيل. أعلنت كوريا الشمالية اليوم الجمعة أنها دشنت غواصة نووية تكتيكية هجومية في إطار جهودها لتعزيز قواتها البحرية. وقالت وكالة الأنباء الرسمية أن الزعيم الكوري الشمالي كيم جونغ أون حضر مراسم تدريش الغواص الجديدة، قائلا أنها جزء من جهود التقدم نحو التسليح النووي للبحرية في المستقبل. وفقا للوكالة، أعلنت الحكومة المؤقتة في مالي مقتل ما لا يقل عن 49 مدنيا و15 جنديا في هجومين شمال شرقي البلاد الخميس. وقد أعلن على إثر ذلك الحداد الوطني 3 أيام. وقالت الحكومة في بيان بثه التلفزيون الوطني إن عدد الجرحى أكبر من ذلك، كما أوضحت أن عدد القتلى مرشح للارتفاع. حذر وزير الدفاع الإسرائيلي يوآف غالنت من إمكانية تصاعد العمليات العسكرية ضد الإسرائيليين فترة الإعياد اليهودية التي تبدأ منتصف الشهر الجاري وتستمر حتى الشهر المقبل. وقال غالانت في ختام جلسة مشاورات أمنية عقدها بمشاركة قادة الأجهزة الأمنية مساء أمس الخميس إن ثمة من سيحاول إلحاق الضرر بالإسرائيليين، داعيا إلى عدم امتحان إسرائيل على حد تعبيره. أدان مسؤولون أمريكيون وأوروبيون تصريحات للرئيس الفلسطيني محمود عباس وصفوها بأنها معادية للسامية، في حين استنكرت الرئاسة الفلسطينية ما وصفتها بالحملة المسعورة لمجرد اقتباس أقوال تاريخية. وقالت المبعوثة الأمريكية الخاصة لمراقبة ومكافحة معاداة السامية السفيرة ديبورا ليبشتات أنها تدين تصريحات عباس البغيضة والمعادية للسامية، وحثته على تقديم اعتذار فوري. وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.